بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفة جديدة. غنحضر معكم ان شاء الله الحريرة بطريقتي. كندير المطيشة هكاك صاينة. المهم هنايا غادي نقطع البصلة. انا البنات ما كنحكش البصلة، غادي نقطعها هكا رقيقة. المهم راه كتذوب ما كتبقاش. وغادي نقطع حتى الربيع ما كنطحنوش. صافي هنايا غادي نطيب في الحماس. غادي ندير الحيمات ديالي ولا العضيمات اللي عندك. غندير نضيف البصله اللي قطعت رقيقه، وكنضيف هنا زلافه ديال الحمص ما كنفسخوش هاك بالقشره ديالو. صافي كنضيف زلافه ديال الربيع، ما بين ربيع وقزبر ومعدنوس وكرافس زلافه. كنخلي شوية الكرافس حتى الاخر عاد كنضيفو. صافي هنا كندير السلطان ديالنا السمن، ضروري ندير السمن في الحريره. صافي هنا غادي نبدا نضيف التوابل، ضفت الملح والزيت. البنات هنا ما كنقويش الزيت، كنعتمد على السمن، هذا الزيت العادي ديال المائدة. وغادي نضيف دابا التوابل. عندي البزار، داك القزبر يابس، وعندي البزار، عندي الخرقوم. الخرقوم كندير اكثر من البزار بطبيعة الحال، 2 معالق. المهم التوابل كيبقاو على حسب القياس ديال الحريره اللي عندك. سكينجبير. صافي هنا من بعد ما غسلت الحبات ديال المطيشه، غسلتهم مزيان حيت غادي نطيبهم بالقشره ديالهم. غادي نضيفهم الحريره هكا صاينين. صافي غادي نروي بالماء طايب، ما كنقليهاش نيشان. كتجي البنات الحريره رائعة. صافي هنايا غادي نسد الحماس ديالي حتى طيب ليا مطيشه. ها هي دابا مطيشه طابت، غادي نحيدها باش نطحنها. صافي هنايا غادي نضيف الماء طايب. كيبان لكم البنات اللون ديالها خضر، راني حيت بنزل ما ضفتش ليها مطيشه. هنا غادي نطحن مطيشه بالقشره ديالها، كيف ما حيدتها من الحماس غادي نطحنها. غنضيف ليها مطيشه الحك. صافي هنا من بعد ما غلات غادي نجي غنضيف العدس، مازال ما ضفتو، ما كيهزش الطياب بزاف. وغادي نضيف مطيشه اللي طحنت. صافي هنا غادي نسد عليها ونخليها طيب على خاطرها. ايوا الحريره ديالنا ها هي طاب الحمص، طاب العدس، كلشي طاب. غادي ندوروها ويا لاله بالخميره البلدية، وما ادراك ما الخميره البلدية في الحريره، مذاقا رائعا. وما نعاودش لكم يا البنات على البنه اللي جات فيها ديال الطين. صافي هنا كنضيف شوية الشعرية. وغنضيف حتى شوية الكرافس، شوية كيجي داك البنه فيها ديال الكرافس في الاخر. صافي هنا فاش كندير الخميره البلدية كنبقى نحرك، كل مرة كنحرك. ايوا يا لاله ها هي الحريره ديالنا وجدات، ما شاء الله على الحريره وعلى الريحة ديال الخميره البلدية وديال الطين. كنتمنى البنات الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم، وطريقتي ديال الحريره تجربوها حيت راها فعلا زوينة، واخا غتبان لكم مختلفة كندير المطيشه هكاك راها والله الا زوينة، كلشي بلدي. يا الله البنات بسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.